في واحدة من أكبر مفاجآت كرة القدم في سنة 2024 فاز الإسباني رودري لاعب مانشستر سيتي بالكرة الذهبية لسنة 2024 على حساب نجوم ريال مدريد فينيسيوس جونيور وداني كارفاخال وبيلينغهام، بينما كان الجميع يتوقع فوز البرازيلي فينيسيوس جونيور بالجائزة. كيف لا وهو الذي حمل ريال مدريد على أكتافه طيلة 8 أشهر وساهم بشكل كبير في فوز فريقه بالألقاب التي فاز بها النادي الملكي، أبرزها دوري أبطال أوروبا والدوري الإسباني. وبعد ذلك يأتي لاعب آخر يفوز بها بسبب بطولة مدتها شهر واحد فقط. نعم، رودري لا يختلف أحد على أنه أفضل لاعب محوري في العالم، لكن فينيسيوس أفضل لاعب في العالم وبشهادة الخصوم قبل الأحبة، لتكون هذه أكبر سرقة للبالون دور بعد إنيستا 2010. وبعد هذه الفضيحة جعلتني أؤمن بقدارة أوروبا وتفرقتها. نعم صدقني، رودري تفوق على فينيسيوس بلون بشرته فقط. نعم، الويفا تلاعبت بمشاعر إنسان من أجل تسويق حفل تافه. أصبح الجميع يشك في مصداقيته ومصداقية من يصوتون لمن يفوز بهذه الجائزة، ومن يقول أن رودري يستحقها فعليه أن يعيد متابعته لكرة القدم وأن يضع العاطفة جانبا، وسيظهر له أن فينيسيوس هو من يستحق الكرة الذهبية. لكن للأسف بشرته ليست بيضاء، وهذه الفضيحة ستلقي بظلالها على الويفا والفيفا لسنوات وسنوات.